السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. وبرنامج اليوم هو برنامج مهم عن كيفية الحصول على الجنسية الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا الحصول على الجنسية الأمريكية له شروط وله إجراءات بالطبع استباقية لازم أن تتوفر في الشخص الذي يريد الحصول عليها. إذا نبدأ بالشروط الأساسية والمهمة التي تخول للشخص الحصول على الجنسية الأمريكية. أولا، في حالة مثلا طفل ولد بالولايات المتحدة، أو مثلا الوالدين لديهم الجنسية الأمريكية، وكذلك عن طريق التجنس. هنا نؤكد شخص تزوج وعند زواجه مثلا من أمريكيا ما بعد 3 سنوات من دخوله إلى الولايات المتحدة ممكن له طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، أي في حالة أن هذا المهاجر تم زواجه من أمريكية، والعكس صحيح في حالة الزواج من أمريكي ابن البلد، فممكن للزوجة أن تتحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد 3 سنوات. وكذلك ممكن عن طريق فيز أخرى قانونية بالطبع تمنح فيها يعني الجرين كارد قبل طلب الحصول على الجنسية الأمريكية. والتأشيرات والفيز هي مختلفة للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني، وبالطبع نؤكد لازم الإقامة ما بعد الدخول يعني بتأشيرات قانونية إلى أمريكا، وهنا نؤكد على فيزا هجرة إلى أمريكا. وبالطبع أكيد الحصول على الجرين كارد مسبقا ما بعد الإقامة، ويجب أن يظل المهاجر مقيم إقامة مستمرة بالولايات المتحدة إذا أراد الحصول على الجنسية الأمريكية بصفة قانونية محترمة، وهذا كما أكدنا ما بعد الحصول على الإقامة والتي تعنى بالجرين كارد ب5 سنوات عند الحصول عليها. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، وبغض النظر النقطة التي أشرنا لها في بداية يعني البرنامج، الذي يتزوج مثلا من أمريكية فيحق له طلب الحصول على الجنسية الأمريكية ما بعد 3 سنوات، ليس بالمشكل. ننتقل إلى مميزات مهمة ممكن للحاصل على الجنسية الأمريكية أن يتمتع بها. أولا، تخول لكم يعني الجنسية الأمريكية الحرية في العمل بشكل كبير، وكذلك ممكن العمل في مختلف الإدارات والشركات الكبرى إلى غير ذلك. كذلك تخول لكم الحصول على جواز السفر الأمريكي الذي يسمح لكم يعني بالانتقال والسفر خارج الولايات المتحدة الأمريكية، ويسهل عليكم الدخول إلى بلدان مختلفة بدون عرقلة. كذلك تخول لكم الجنسية الأمريكية التقديم مثلا على طلبات مساعدات من الحكومة الأمريكية، وبالطبع هنا نؤكد على الذين يستحقون طلب المساعدة، وتسهل عليكم كذلك الوصول إلى سوق العمل بسرعة وبشكل سلس عكس الجرين كارد. وكذلك هناك مميزات أخرى، وهي التي تتعلق بالحق في التصويت في الانتخابات الرئاسية. وبالطبع هنا نؤكد بأنه كل من تحصل على الجنسية الأمريكية فهو إن شاء الله سوف يتحصل على جواز السفر الأمريكي كما سبق الذكر. وعندما نتحصل على جواز السفر الأمريكي ما بعد الحصول على الجنسية الأمريكية، فهنا هذا المهاجر يحق له أن يصوت للرئيس المناسب له في الانتخابات الرئاسية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد كل من دخل عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية، أو دخل عن طريق لم شمل عائلي، أو دخل عن طريق فيزا استثمار أو عمل، أو دخل مثلا عن طريق لجوء إلى أمريكا، فهنا
يحق لكم ويخول لكم قانون الهجرة الأمريكي أن تقوموا بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية، شرط أن نجد بأنه تتوفر فيكم الشروط مكتملة، ومن ضمنها كما سبق الذكر أنكم قد أقمتم إقامة محترمة بالولايات المتحدة وتحصلتم على الجرين كارد مسبقا، وهنا ما بعد 5 سنوات ممكن التقديم عليها بدون مشكل، لأنه هذا مخول لكل مهاجر قانوني بالولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك بالنسبة للجنسية الأمريكية، هل هي سهلة أو صعبة للحصول عليها؟ نؤكد هنا بأنه كل من هو معني بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية، أولا الشرط الأساسي والمهم وضحناه لكم، لازم أن نجد معه الجرين كارد. بالطبع هناك اختبار سوف يمر به المعني بالأمر أمام ضابط الهجرة، ويتعلق بالأسئلة التي سوف تطرح عليه، من ضمنها عن الشعار الأمريكي، ماذا تعني لك الحياة بالولايات المتحدة الأمريكية، وهناك أسئلة أخرى مختلفة عن حياة هذا الشخص المعني بالولايات المتحدة، عن إقامته، هل يأخذ مساعدات من الولايات المتحدة، إلى غير ذلك من الأسئلة التي نعتبرها هي مهمة، ولازم على المعني بطلب الجنسية أن يجيب عليها بالإنجليزي. وكذلك ممكن أن نجد هذا المعني بطلب الجنسية الأمريكية يكتب كلمات بالإنجليزية. إذن في حالة أنه أجاب على الأسئلة بخير وسلام، بالطبع ممكن أنه سوف يحصل على الجنسية الأمريكية. وكذلك نؤكد دائما ضابط الهجرة ينظر إلى الشروط المكتملة في المعني والمقدم على طلب الجنسية الأمريكية. كذلك ونؤكد على المعني بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية، لازم أن نجده مقيما مستمرا بالولايات المتحدة، ولكن بالنسبة للذي يخرج في المدة المحددة للحصول على الجنسية الأمريكية، وضحناها لكم، هناك من يتحصل عليها ما بعد 3 سنوات، والذي هو متزوج من أمريكية أو متزوجة من أمريكي، وكذلك الذين يتحصلون عليها ما بعد 5 سنوات. في حالة أن هذا المعني بالأمر قد خرج أو سافر من الولايات المتحدة الأمريكية وعاد إلى الولايات المتحدة، فممكن له الحصول على الجنسية، ولكن يشترط، لازم أن نجد جل السنوات ال5. ضروري أننا نحسبها كإقامة مستمرة للمهاجر بشكل مستمر، ولا بأس في حالة أنه مثلا سافر في المدة المحددة أي 5 سنوات ما بعد الحصول على الجرين كارد مرة في السنة أو مرتان، هذا ليس بالمشكل. المهم هو أنه يعود بدون تأخر، سواء مثلا سافر إلى بلده الأم خارج الولايات المتحدة أو سافر إلى بلد آخر. هنا نؤكد مثلا ممكن أن يسافر أسابيع قليلة أو أشهر قليلة وعليه العودة. ونؤكد من الأفضل ومن المستحسن إذا أردتم الحصول على الجنسية الأمريكية مستقبلا، فلا بأس إن سافرتم خارج الولايات المتحدة قبل الحصول على الجنسية الأمريكية، فلازم أن تحافظوا على إقامتكم المستمرة بأمريكا. إن سافرت إلى بلدك أو بلد آخر فممكن أن تقيم فيه مدة قليلة، شهر أو شهرين، ثم عليك العودة إلى الولايات المتحدة، هذا بالطبع لكي تحافظ على هجرتك وإقامتك للحصول على الجنسية الأمريكية مستقبلا ما بعد 5 سنوات بأريحية، بدون عرقلة، بدون مشكل. وبالطبع قد يطرح التساؤل من طرف الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على الهجرة أو الذين هم مهاجرون جدد بأمريكا، هل ممكن أنه نعيش أو نقيم بدون جنسية أمريكية؟
هنا نؤكد نعم ممكن لكم ذلك، لأنه عندما تتحصل على الجرين كارد سوف نجد 10 سنوات كإقامة، ويحق لكم ويخول لكم قانون الهجرة الأمريكي ما بعد انتهاء الجرين كارد، أي ما بعد 10 سنوات ممكن أنكم تقومون بتجديدها. إذا بالنسبة للجنسية الأمريكية ممكن لأي مهاجر منكم أن يقوم بالاشتغال عليها، وهذا للتأكيد، أي ممكن أن تقوموا بطلبها والحصول عليها، وأنتم لستم ملزمون وليس إجباري عليكم الحصول على الجنسية الأمريكية. وبالطبع هنا ننصح لكي تشتغلوا، هذا كنصيحة مني إليكم وكرسالة مؤكدة عليكم عندما تتحصلوا على الجرين كارد، سواء هاجرت عن طريق لم شمل أو قرعة أو عمل أو استثمار إلى غير ذلك، فهنا نحترم المدة التي هي ما بعد 5 سنوات كإقامة دائمة بأمريكا جرين كارد. ممكن أن تقوموا بطلب الجنسية الأمريكية، لأنها سوف تخول لكم مميزات مهمة تتمتعوا بها كحقوق محترمة داخل الولايات المتحدة وعلى أرض الواقع. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد، إذا أردت أن تظل بدون جنسية بالولايات المتحدة الأمريكية فهذا يعود لكم. وإذا أردتم التقديم على طلب الجنسية الأمريكية، فقط هناك نقاط مهمة وضحناها لكم لازم الاشتغال عليها، ولازم أن تتوفر فيكم الشروط المطلوبة للحصول عليها بدون عرقلة بدون مشكل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. هناك تساؤل قد يطرح: هل كل من هو قد دخل إلى الولايات المتحدة الأمريكية وتحصل على الجرين كارد يحق له طلب الحصول على الجنسية الأمريكية؟ هنا نؤكد بنعم. المهم هو أننا نجد بأن هذه الإقامة هي إقامة قانونية شرعية، وبالطبع الإقامة عندما يقيمها المهاجر بالولايات المتحدة وتعنى بالجرين كارد، فهنا خلاص ممكن لهذا المهاجر يحق له أن يقدم على طلب الجنسية الأمريكية، فقط لازم أن ينتظر المدة التي سلف ذكرها قبل قليل، ما بعد 5 سنوات كإقامة بالجرين كارد ممكن أن نقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية بدون مشكل. وأكدنا لكم كل من لديه الجرين كارد فإن شاء الله ممكن مستقبلا يتحصل على الجنسية الأمريكية. ونؤكد بأن مميزات الحصول على الجنسية الأمريكية هي متعددة وتفوق الجرين كارد بدرجات. إذا نؤكد مميزات الحصول على الجنسية الأمريكية، مميزاتها هي درجات عن الجرين كارد. بالطبع عندما تتحصل على الجنسية الأمريكية ممكن أن تتمتعوا بحقوق متعددة يبحث عليها كل مهاجر ومهاجرة منكم. ونتمنى بالطبع لكل من هو مهاجر إلى الولايات المتحدة أن يشتغل بضوابط على طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، إذا أردتم أن تستفيدوا من وقتكم، وإذا أردتم أن تستفيدوا من كل الفرص الموازية لكم بالولايات المتحدة الأمريكية، لأن الجنسية هي كما ذكرنا وأكدنا مميزاتها متعددة وكثيرة، وسبق أنني وضحت هذا عبر برامج في القناة ممكن أن تقوموا بالعودة إليها. ونؤكد على الفرق ما بين الجرين كارد والجنسية الأمريكية، وبالطبع بدون جرين كارد لا يمكننا الحصول على الجنسية الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. والجنسية الأمريكية تتبع الإقامة الدائمة بالجرين كارد. ونحذر من نقاط مهمة قد يطرح فيها التساؤل عن من المهاجر الذي لا يمكنه الحصول على الجنسية الأمريكية. هنا نؤكد على الذين هم خارقون لقانون هجرة داخل الولايات المتحدة الأمريكية، أو أنه هذا المهاجر لم يحترم قوانين الحياة بالولايات المتحدة. سبق مثلا له أنه سجن أو حكم عليه من طرف المحاكم الأمريكية إلى غير ذلك من الخروقات القانونية داخل الولايات المتحدة. في حالة أنه وجد
أن هذا المهاجر بالطبع خلقاته القانونية هي متعددة ومتطورة وكثيرة، ولا ننسى كذلك التزوير والتدليس في الملف المقدم لطلب الحصول على الجنسية الأمريكية، كذلك ممكن أنه لا يسهل على المهاجر الحصول على الجنسية الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، لهذا ننصح ونؤكد على كل من هو مهاجر إلى الولايات المتحدة في حالة أنكم تريدون الحصول على الجنسية الأمريكية بصفة قانونية، فلازم أولا أن تحترموا إقامتكم. هنا نحترم الجرين كارد التي تحصلنا عليها، ولازم ما بعد الجرين كارد يعني بسنوات نؤكد نحترم قانون الهجرة الأمريكي. بالطبع نتفادى كل من هو خرق للقانون لكي لا يحكم مثلا عليكم مثلا بالسجن، أو أنكم سوف تضبطوا بأنكم خارقون لأشياء غير مرغوب فيها لدى قانون الهجرة الأمريكي إلى غير ذلك. فإن تفاديتم هذه العراقيل ممكن أنكم تتحصلوا على الجنسية الأمريكية. أما في حالة وقعتم في المشاكل بأمريكا، فهنا قد تعتبروا مهاجرين يعني مقيمون، تظل معكم الجرين كارد، ولكن الحصول على الجنسية الأمريكية يظل بعيدا كل البعد عنكم. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. إذا بعدما وضحنا لكم كل ما هو يتعلق بكيفية الحصول على الجنسية الأمريكية، هنا ننتقل إلى الخلاصة. هو ما عليكم إلا أن تحترموا قانون الحصول على الجنسية الأمريكية من بدايته، أي من بداية الحصول على الجرين كارد إلى الوصول إلى الوقت القانوني لطلب الحصول عليها. وإذا توفرت كما ذكرنا الشروط يعني مجتمعة ومكتملة فيكم، والسالف ذكرها لكم قبل قليل في البرنامج، فممكن لكم التقديم عليها، وسوف تتحصلوا عليها بدون عرقلة بدون مشكل. وسوف تجدوا بأنه ممكن لكم التمتع بحقوقكم مكتملة داخل الولايات المتحدة، وهذا سوف تجدوه يعني ملموسا يفوق إقامتكم بالجرين كارد، وسوف تعيشوه على أرض الواقع عند الحصول على الجنسية الأمريكية. ونتمنى لكم جميعا التوفيق، وبالله التوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي يشاهد يعني البرنامج على نطاق واسع. وكذلك أود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم. وللذكر وللتأكيد بالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب.